يفتر بس ما يلزم، هي حاجه. اي صاعد، بس صاعد. باوع، هي حاجه. ما ينقلب. هي حاجه، مو دخان. بس متقارب. رمضان كريم عليك. اشكرك انا. شكراً حبيبي. جزيلاً. الجميع ان شاء الله. الله يساعدك حجي. الو عيوني، شلونك؟ شلونك؟ الله يسلمك، انا شفت هذا السؤال. شفته؟ اي. شلونه، حلو؟ الله يسلمك، لا هذا هيك. جيل الطيبين. الله يسلمك. جريده، بعد الله تقرا يسلمك. جريده؟ إيه لا والله، هاي مال بغداد عن الوالد، موضوع هنا. عافية. صاحبنا كتب لي حلو، موضوع كلش حلو هذا الشيء. عن المغني احمد سلمان، واحد قديم. انت من وين عمي؟ انا من بغداد، من الشعب. من الشعب، شو إيه. اسمك؟ وليد. ايش تشتغل وليد؟ انا متقاعد حاليا. ابو من؟ ابو نور. ابو نور. عيوني. انت شفت السؤال، مو عرفته؟ والله هذا يقولون تنقلب، اني الدنيا تنقلب، ما ادري شنو مو. زين وليد، هاي كاميرتك. ايه. قول لها بال90. بال90 إيه. حزوره تقول إيه. قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ والجائزه وصلت الى 1,700,000. حافظينك. ماكو غير المي. بعد ما احكي، ها؟ مي، هاي مي البحار والمحيطات ولا. شو عرفت؟ إيه. بس يطلع ها؟ السؤال. جابها؟ جابها؟ علي جاب الحجي. جابها الحجي؟ شو عرفت؟ شنو عرفته؟ مو صحيح، هسه تطلع. لان اول وحده مريه قالت لك ها؟ قالت لك بس انت محلي حلو البرنامج. عمرك، شو؟ اول وحده مريه إيه. كانت قالت لك انا ما انقلب، مو صحيح؟ انا اتشرف بمتابعتكم. الله يسلمك، الله يحفظك. بس وليد، جوابك انت جبته. مو 90، بال 45. جوابك بالعارضه. يا رمضان كريم، اشوفك على خير. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك عمي؟ الله يسلمك، الله يسلمك، حجي. شلونك؟ حجي. حجي؟ حجي شكو. شلونك عمي؟ الله يسلمك. حجيات؟ نعم. حجيات، تقدر توقف يم شوية هنا؟ أنا؟ اي والله كون ممنون من عندك، شلونك حجيات؟ الله ترى شوي على يسلمك. كاميرتك هيجي راح نقطع الطريق شوية. حجيات، حافظ درس انت؟ والله الجواب ما عندي، اكذب علي اقول لك اعطيك شيء وما هذا جواب ما زين. عندي. هاي كاميرتك، بس قولها بال90. بال 90. بارده، ها؟ بارده مال الحجي. إي لا، يلا، فاتح. رمضان كريم عليكم. يا الله، السلام عليكم. عليكم السلام. انا ادور عليك بدواره. صدق؟ عباس، اقول بكت الله يرحمكم يفوز. يا الله. لين تستاهلوها. ايوه، على تعبنا اليوم. شو اسمك؟ حيدر. حيدر، من وين انت؟ من بغداد. ادري بغدادين. من الشعلة. شلون الشغل حيدر؟ والله نعمه، الحمد لله. من زمان انت بهاي الشغل؟ اي، من زمان. كم سنة صار لك؟ تقريبا من 2014. ساعتك يلا 11 سنة صار لك. ايه. ما فريت روحك تعيين شيء فد شيء شغله؟ انا اقول لك، مو شغلتنا مو ثابته مثلا. التزامات، نطلع يوم نقعد لنا 3 ايام 4. ليش؟ نشتغل هذا هو رزق بعد هيك. انت متزوج؟ لا. اهلك موجودين مو؟ موجودين عادلين إيه. انت اللي تعينهم؟ أه، ماكو غير هاي المشكله. ساعتك. هلو عند واحد وياي الله مسيطر. يوفقك ان شاء الله، الله يعينك ويقويك. ذهب. الله الله يحفظك. الله يخلي لك اياها قدامك هاي. تعيش، الله ما دام يحفظك. انت يعني تتعب على اهلك. ايه. اسمك حيدر مو؟ حيدر إيه. حيدر، هاي كاميرتك. ايه. شو تقول لها؟ بال90. تعرف مو مال واحد بطل هيك، بال90 قل لها. بال90. ايه. حيدر، حزرك حزوره، اذا حليتها تفوز ويانا ب1,700,000. الله اكبر. نظيفات مو؟ يلا. يا رب يفوز بيها حيدر. حزوره تقول ايه. القاع تنقلب ايه. وانا ما انقلب، ايه. من اني؟ من هذا؟ يلا حيدر، حطها بال90 واربح 1,700,000. قاعد تنقلب. وانا ما انقلب، منو انا؟ ها؟ والله ما اعرفها، الساعة. أبي ها؟ الساعة. شلون؟ ها؟ شو عرفت؟ مو هي، مبينة مو هي. ليش؟ ثبت؟ اي ثبت. ساعة؟ ساعة. شلون؟ انا متأكد منها. حيدر، جوابك غلط. هذا بي غلط. شلون جوابك؟ ما اعرفه. والله والله. كريم، الله يجويك. تعال جاي هنا، تعال جاي هنا، تعال. شلونك؟ الله يخليك. اسمك؟ رب يستر. حسام. حسام، هم تشتغل بالحماله؟ ايه، بالحماله. من وين انت، من اي منطقة؟ انا بغداد الشعب. شلون شغل الحماله؟ تحت رحمه الباري. الله يساعدك. الوضعية كلش تعبان، يعني انت شفت، احنا ندري به السوق يبدي ورا رمضان ورا 15. شو تطلع يومي يا حيدر؟ طلع 30 35، مو كل ايام ما بيها شغل. متزوج؟ انا خاطب. خاطب. إيه. يعني بيت عندك راح يكون لو لا قاعد والله. وينك؟ ايجار. ايجار. اي، والدي انا متوفي، فقاعد الله. بس انا ووالدتي واخواني اثنين صغار. تتوقع انه انت راح تستمر؟ الحمد لله، الحمد لله على كل حال، اهم شيء ما ما دام تفكر في روحك فد شغله زينة هاي. ربك هو اللي يفتح الباب. امين. الحمد لله على كل حال. ونعم بالله. اسمك شنو قلت لي؟ حسام. حسام، هذه كاميرتك، شو تقول لها؟ بال90. عافية حسام، عزوره تقول. ايه. شو تقول؟ تقول قاعد تنقلب إيه؟ وانا ما انقلب. بعد ما احكي. بس هم الناس إيه، ويش نروح واجاوبك. سؤال صغير. إيه. هذا شيء آلة؟ إذا آلة فالمحراثة مال القاع جوابه تقلب القاع وهي ما تنقلب. حسام، الحاجة او الشيء هو حاجة فد شيء. فد شيء. جاوبك شنو قلت لي؟ الحراثه مال الزرع مال القاع. شلون عرفت؟ لان تقلب القاع هي. حسام وهي ما تنقلب. جوابك؟ هذا الجواب النهائي. جوابك غلط. على راسي. تنقلب أستاذ علاء. الأرض. رمضان كريم على راسي. اخوي حسام. على- اشوفكم على خير. شكرا جزيلا. السلام عليكم. شلونك؟ شو اخبارك؟ الله بس وقف وياي عمل ابوك. رمضان كريم. علينا عليك. ابو من؟ ابو علي. ابو علي. من وين ابو علي؟ بس تعال وين جاي؟ من وين؟ المدينة. من المدينة؟ مدينة الصدر. من قطاع؟ من ارفد. بالارفل. ابو علي، انت ويانا ببرنامج اسئلة بال90 بيحزوره ذات حيله تربح لنا 1,700,000. يا الله. شلون الحكي؟ ضحكت على المليون. شو تشتغل هنا ابو علي انت؟ بس طيب. بسطيه شلون الشغل؟ والله الحمد لله. كواك؟ ماشي. ماشي. ابو علي هاي كاميرتك قول لها بال90. بال90. حزوره تقول. بال90. الحزوره تقول. بال90. okay، الحزوره تقول. قول يا الله. قاعد تنقلب وانا ما انقلب، من اني؟ يلا حطها بال90 واربح ويانا 1,700,000. قاعد تنقلب. وانا ما انقلب، من اني؟ بشر. ها؟ بشر. شلون عرفت؟ قل لي صدق لو لا. شلون عرفت؟ لا صدق لو لا. شلون عرفت؟ هسه قل لي صدق لو لا. جوابك؟ خطا. جوابك خطا. شكرا جزيلا، هات رمضان الأمر. كريم. الله يسعدك. عمري. شلونك؟ الحمد لله. تعال شوي ارجع هنا. رمضان كريم عليك. عليك علينا. ابو من؟ ابو علي. من وين ابو علي؟ من بس السريدات. منين؟ من السريدات بغداد. سريدات وين صايرة هاي؟ ورا سيطرة مال الشعب. ورا سفره مال الشعب، هاي مناطق جديدة صارت مو ورا 2003؟ إيه. ابو علي. عمري. شلونك بحل الغاز الحزازير؟ نص ونص. زين عندك موهبة في شيء؟ لا لا. كل شيء ما عندك. لا لا ما. هذه كاميرتك. اي. شو تقول له؟ بال90. يا ابو علي تابع البرنامج؟ اي. حلو؟ حلو. حلو مو؟ إيه. الحزوره تقول حافظها؟ حافظها. شنو الحزوره؟ القاع تنقلب وهو ما ينقلب، مو صحيح؟ قاعد تنقلب وانا ما انقلب، من اني؟ يلا حطها بال90 واربح 1,700,000 وراح فوق اصعد 50 فوقاهن 1,750,000. بسمار؟ ها؟ بسمار؟ شلون عرفت ابو علي؟ شلون عرفت؟ البسمار؟ شلون عرفت؟ ما عرفته فد البسمار؟ جوابك ابو علي؟ غلط. ها؟ غلط؟ غلط. شكرا جزيلا. عمري. بس ما انقلب ابو علي، بس ما انقلب. ينقلب والدقة بعد ما ينقلب. شكرا جزيلا حبيبي. علي من صافن حجي. حجي. الله يساعدك. تعال من هنا، تعال من هنا، بلا يساعدك. زحمة عليك. تعال تعال حتى بنقطع الشارع، تعال وقف هنا. رمضان كريم. علينا عليك. تعال شوي هنا. شلونك؟ نعم انت شو شلون؟ اخبارك؟ خير الحمد لله. ابو من؟ ابو حسين. ابو حسين من وين؟ من زعفراني. شو تشتغل هنا؟ جنبر عندي. شغل تعبان مو؟ الحمد لله اشكر. ما تعبان تعبان هو. شو ضايج ليش؟ لا ما ضايج بالعكس. هو ماكو شيء. لا ما سلامتك. الله يعينك. والله العظيم. زين انت برنامج اسمه بال90. 90. في حزوره. لا حليتها تربح ويانا 1,750,000. خير ان شاء الله. حكي والد. هاي. زين الحكي. زين الحكي. زينات 1,750,000. زين. شهر رمضان قاعد اكل. انت ضحكت، ها انك تضحك. فلوس ضحك. شوف لقيت ضايق ضحكت. ضحكني. هذه كاميرتك شو تقول لها؟ بال90. الله. يوميا اشوفك متابعك. شايف البرنامج. حلو. حزوره حافظها؟ حزوره. تتذكر الحزوره؟ شنو؟ انقلبت شلون؟ انقلبت شلون؟ لا. الحزوره تقول قاعد تنقلب وانا ما انقلب من انا. يلا شو جا على بالك من سمعتها من شفتها؟ سمع. حط ها؟ سمع. لا بابا هي حاجة. السمع اذا رب العالمين تقلبها يقلبها يقلبها. يقلبها. ايه حاجة. ها؟ علي وياي. علي وياي. يلا حطها بال90 واربح 1,750,000. رمضان كريم عليك، اشوفك على خير. شكرا جزيلا. الله يساعدك عمي. شو وقت تحلها الحزوره؟ شلون؟ شو وقت تحلها يعني؟ انت تحلها. لا انت تحلها. هو جواب عندك هو انت. هو انا ادور على واحد. واحنا صارنا من بداية رمضان لحد الان. مو كثر جيبي صار سمين. والله ثقيل صار. انت ثقيل. رمضان كريم عليك. عليك وعلينا ان شاء الله على امه محمد حبيبي. ابو ديار حبيبي. ابو ديار من وين؟ من بغداد. قد فكرت بها الحزوره؟ والله هواي من بداية رمضان لحد الان وشفت لقاءاتك كلها يعني. شو رايك؟ والله حلوة. فدوى عمرك. زين ما جا شيء على بالك؟ والله بس انت تجي على بالي. فدوى عمرك. هذه كاميرتك ابو ديار تقول لي حبيبي. بال90 حافظيها. والحزوره شو تقول؟ لا ما لها حل. لا يمك هي. والله ماشي. هو هي نهاية رمضان. ها. هي حزورتك نهاية رمضان. لا والله بكت الله واحد ان شاء الله، ان شاء الله نتمنى الخير. فازوا بيهن. نتمنى الخير لكل الجميع. اثنين من اول يومين فازوا بيهن. والله بعد ما بس هاي شوية كلبت. أي. بس يلا عسى ولعل يا رزق واحد. راح شلون قاعد تنقلب وانا ما انقلب. اي. احنا نقول من تكبر يجوز الله كاتبها لواحد اكيد محتاجه. اكيد اكيد. عسى ولا ان شاء الله نتمناها الواحد يكون فقير ويحتاج. الله يوفقك أي ابو والله. ديار، شكرا جزيلا. حبيبي الله حبيبي يكرمك. يا عمرو. السلام عليكم. السلام عليكم. رمضان كريم. علينا وعليكم. شلون اخبارك؟ فدوى قلبك. شو اسمك؟ سيف. سيوف من وين؟ من بغداد. شو تشتغل؟ حمال. قد صار لك؟ فدوى العمرة من 2014. 11 سنة صار لك حمال؟ اي والله. تزوج؟ الحمد لله. اولاد عندك؟ عندي 5. ساعدك الله. اي والله. شلون تكفي العيشة؟ ها؟ نعمه. ماشي؟ خير. شو تطلع يوميا؟ 30 40 مو سوى. كفيكم. خير من الله. كفيكم؟ نعمه. هذه كان مرتك حجي. حبيبي. قل لها بال90. بال90. نحزرك حزوره. والعلاوه هم بال90. علاوه الخبل ويانا. اي. الحزوره تقول قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ والله هاي سمعتها وبال90 وما اعرفوا لها. ها. لا. سمعتها؟ اي. ما تعرفها؟ لا والله. ابد. ابد ربحها تابعت البرنامج مالتكم. 1,750,000 وصلت الجهاز. والله لو 100 مليون ما اعرفوا لها. رمضان كريم عليك. حبيبي علينا وعليكم بعد قلبي. مجويك شلونك؟ الحمد لله. رمضان كريم. رمضان على الجميع ان شو شاء الله. اخبارك؟ شو اسمك؟ حسين. شو تشتغل حسين؟ حاجة الف. حاجب الف؟ ايه. زين الامور ماشية؟ الحمد لله. شو تطلع يومي؟ الحمد لله خير من الله. وين ساكن حسين؟ الزعفرانيه. اولاد عندك؟ لا. ما متزوج؟ لا متزوج ما عندي. الله كريم، الله يرزقك ان شاء الله. الله يوديك. هذه كان مرتك. ايه. شو تقول لها؟ رمضان كريم. بال90. بال90. يلا حافظ الحزوره ولا لا؟ يا هي. الحزوره تقول ايه. قاعد تنقلب. ايه. وانا ما انقلب. ايه. من اني؟ قاعد تنقلب. 1,750,000 اذا حليتها. السمة. ها. السمة. سمع؟ ايه. جوابك غلط. رمضان كريم. علينا وعليك ان شاء شلون الله. اخبارك؟ الله يسلمك. من انت؟ منو اني؟ من انت؟ اني حسين. حسين من وين؟ من بغداد. هذه كاميرتك. ايه. شو تقول لها؟ بال90. حسين شايف البرنامج؟ شايف شو بتابعك. رايك فيه؟ والله حلو خوش حلو؟ برنامج حلو. ما حليت الحزوره؟ مسمار؟ صارت 1,750,000. لا بربك. وعلي. اويلي على الكعبة شلون محتاج اني؟ الله عليك. اي والله. شنو ايش قلت انت؟ مسمار؟ شلون عرفت؟ هسه بعد تقول لي غلط. ها. مسمار؟ البسمار. شلون عرفت؟ هسه ما تقول لي غلط بالعارضه من البداية. بالعارضه. رمضان بالعارضه. كريم. علينا وعليك ان شاء الله. شلونك؟ حبيبي شو اخبارك؟ تعلمنا تعلمنا. الله يخليك. شو اسمك؟ نعيم. نعيم من وين؟ والله محيور. حيور. هاي كاميرتك نعيم. بال90. الحزوره شو تقول؟ ايه. شو تقول؟ قاعد تنقلب. وانا ما انقلب. منو انا؟ منو انا؟ مثلا القاع تنقلب. إيه. وانا ما انقلب. ايه. الرصيف من تخليه ما ينقلب. الرصيف من صبه. زين. يظل واقف. شو فكرت؟ فكرت. شلون جت على بالي؟ جت على بالي. هسه الرصيف لو التيل؟ هو التيل الرصيف من صبه. لو الرصيف لو التيل؟ اختار. الرصيف. الرصيف؟ الرصيف. الرصيف؟ الرصيف. ثبت؟ ثبت الرصيف. ما تراجع؟ ما تراجع. جوابك صح ولا غلط؟ والله يم الله بعد. جوابك خطأ. بالعارضة. رمضان كريم عليكم عليك. إن شاء الله. على خير. شلونك عمي؟ شلون اخبارك؟ تعال جاي تعال جاي بكت تربح هنا اليوم انت. ما اربح. ليش؟ ما اربح. ليش؟ ما اربح. شو اسمك؟ انا اقول لك ما اربح. شو اسمك انت؟ شريف. شريف، ان شاء الله شريف ابن شريف. من الله والديك من وين الله أنت يسلمك شريف؟ ويحفظك. من حيور. تشتغل حمال؟ ايه. قد صار لك؟ صار له تقريبا 25. 25 سنة؟ اي. تشتغل حمال؟ ابو الشورجة؟ اي ابو الشورجة. ما تعبت ما مليت؟ شو سوى هاي بعد الحياة هيك؟ ما فكرتك بغير شغلة؟ ماكو غير شغلة. اولاد عندك؟ احب حر نفسي. الله يوفقك. الله والديك ويسلمك ويحفظك. الله والديك. شريف هاي كاميرتك قل لها بال90. بال90. حزرك حزوره. أي. اذا حليتها تربح هنا 1,750,000. علوين؟ علوين. عسى ولا على اليوم يصير من نصيبك. ان شاء الله. حزوره تقول ايه. القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ حطها بال90 واربح عياله 1,750,000. يلا شريف. بس اعطيني مجال. على راحتك. إيه. بس لا تطول. ايه. وقت هذا قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ يلا شريف. راحت علي انا جاء البارحة انا افكر فيها. ما حتفكر فيها؟ اي والله. يلا شريف. ها؟ هاي الحياة. لا هي حاجة. رمضان. حاجة؟ ايه. ها يلا. الهواء. لا حاجة، لا هو حاجة يا شريف. ما اعرف. رمضان كريم عليك، اشوفك على خير. الله. الله يساعدك عمي، شلونك؟ تعال جاي تعال جاي تعال جاي، شلون اخبارك؟ الحمد لله بخير. ابو من؟ ابو حوراء. ابو حوراء من وين؟ من بغداد، من بغداد اليرموك. من بغداد اليرموك؟ نعم. شو تشتغل عمي؟ مكتب عقاري عندي. مكتب عقاري. اي. تجار انتم. تجار نعم طبعا. ما تفيدكم من 1,750,000. ها. تفيدكم؟ ايش تفيد؟ ليش تعال؟ التاجر ما تفيد. لا تفيده، اهلا وسهلا. والله. ابو من انت قلت لي؟ انا ابو حوراء. ابو حوراء، انت ويانا ببرنامج اسمه بال90. نعم. هذه كاميرتك. نعم. قول لها بال90. بال90. حجي حزوره حلت تربح لنا 1,750,000. تعال حزوره. ها. حافظها؟ لا. القاع هنا ساعدني. القاع تنقلب وانا ما انقلب، من انا؟ هو نفسه. نسي. ها؟ نسيتي. ها؟ اي قاعد تقلب وانا ما انقلب، وانا ما انقلب. من قال لك؟ هو قال لك؟ لا انا انتبه. اكيد. طالعه بالتلفزيون تابعتها قبل يومين 3 ايام. ايه نفس الحلقة. اكيد. اي اكيد نفس الحلقة. لا نفس الحلقة. إيه. بالنص الجائزة ولا بس؟ اي نفس الحلقة. ها؟ بيناتنا الله بالنص. قبل يومين طلعت. انا عاونتك فيها بالنص بيناتنا. هياخذ منك. يا سلام. تعطينا ما تعطينا. إيه ان شاء الله. عندي جوابك؟ بالسنتر. بالعرض. بالعرض. الله يساعدك. 100 هلا. رمضان كريم عليك. علينا وعليك شلون ان شاء الله. أخبارك؟ 100 هلا بالغالي. الله شو اسمك؟ احمد عبد الكريم. احمد عبد الكريم، هذه كاميرتك. هاي كاميرتي شو تقول قدام. لها؟ اقول لها بال90. هلا حمودي، من وين حمودي؟ هذه من الدورة. من الدورة، ايش تشتغل؟ اشتغل هناك بالشغل. يلا حافظ حزور اقول لك اياها. شنو عيدها والله؟ القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ وصلت الجائزة الى 1,750,000. يلا حطها بال90 واربح عيانا 1,750,000. هو بس حل واحد اعتقد، يعني على ما اظن هو غيره. وهو البسمار. ها؟ البسمار ما ادري بعد، ما اعرف. شلون انت ليش؟ مو حتى اروح، اذا غلط حتى اروح. شنو غلط لو صح؟ الله اعلم، ما اعرف ما اعرف. بالعرض الله ياك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلون اخبارك؟ تعال جاهز، تعال جاهز. ابو من؟ انا ابو هارون. ابو هارون من وين؟ من الرمادي. والله والنعم. نعم منك حبيبي. زلم الزين اهل الله يسلمك، الرمادي. ما عليك زود. من وين من الرمادي انت؟ انا من الحبانيه. الله، شلون الحبانيه زينة؟ والله الحمد لله. ردت سياحة لو ما ردت؟ إيه لا الحمد بيها لله. سياحة؟ اي بيها. طيبين انتم اهل الرمادي. ما عليك زود، ما عليك ابو هارون هاي كاميرتك شو تقول لها؟ انا السؤال هو اللي قديم مال قبل يومين. ايه بس قبل السؤال شو تقول للكاميرا؟ اقول بال90. ابو هارون نفس السؤال، قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ اعتقد يعني الظل. ها؟ الظل يعني الظل مالنا، الخيال مالنا. ابو هارون والله هاي كل امكانيتي. جوابك غلط. كل امكانيتي. حبيبي تعال حجي، تعال تعال، الله يساعدك. بس مجابله زعما. شلونك استاذ يا علاء؟ جمالك. شلون صحتك يا ابو الحبيب؟ ربط الحلوة، انت الاجمل، الحلوة. انت الاجمل حبيبي. ابو من؟ ابو محمد. من وين ابو محمد؟ من المحموديه. والله والنعم. الله ينعم عليك. شلون المحموديه زين ابو رمضان؟ الحمد لله بوجودك يا غالي. تشتغل انت هنا حجي؟ عيني انا موظف هنا. موظف. يلا حجي ابو محمد. إيه. هاي كاميرتك؟ بال90 واتابعك اني. احلى شيء برنامج رحال والله العظيم، ارقى برنامج. يسلمك الغالي ابو محمد. يلا حافظ الحزوره واعيد لك اياها. عيدها حافظ. ايه الحزوره تقول ايه وصلت الجائزة الى 1,750,000. ويلي. ايه حطها بال90 تاخذ 1,750,000. زين. والحزوره تقول القاع تنقلب إيه. وانا ما انقلب، منو اني؟ الكره الارضية. الله الله. اي راح تقول لي غلط. راح تقول لي لا سؤال بقى. زين ليش الكره الارضية؟ هي حاجة يا ناس يا عالم، خاف يشوفوني بالشارع، هي حاجة. تمام؟ فاتتني مطلع عنت وجايك. ما عنت ما تلقاها. لا ابو محمد جوابك؟ بالعارضة. بالعارضة. الله شكرا يكرمك. استاذ علاء. شكرا جزيلا. منو يعني؟ منو؟ الله يجويك. ابو حسين جايب سؤال صعب. شلونك؟ الحمد لله. شو اسمك؟ علي. شو تشتغل علاوي؟ انا عامل هنا بالشرطه. عامل؟ إيه. قد يوميتك؟ قد يوميتك؟ 25. زين 25. الحمد لله. اما تعطيهم ال 25 الي المنطقه. ولا هل ما تعطيهم؟ لا شلون لعب؟ تعطيهم مصرف مو؟ طبعاً أكيد. سبع زلمة الزين انت وعلي. رحم الله والديك. تصرف على اهلك غير؟ لا مو يعني ذاك يعني الصرف. تعطيهم تساعدهم. إيه، ايش قد عمرك أكيد. وبلشت تساعد اهلك؟ والله قبل سنتين 3 سنوات، هسه بس الله انا كنت يرزقك. اشتغل ويا ابوي يعني قليل. الله يرزقك، خذها عن تجربه. إيه. دام ساعد اهلك في البدايه. الحمد لله. الله يوفقك اللي قدام. الحمد لله. علاوي هاي كاميرتك شو تقول لها؟ بال90. حبي علاوي، علاوي الحزوره تعرفها لو اعيدها؟ عيدها. القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ حطها بال90 واربح 1,750,000. الغيم. علاوي 6000 مرة حكيت وياك قلت لك يا اخوي هي حاجة. حاجة. والغيم 1000 مرة واحد قال يا اخوي يا علاوي جوابك غلط. غلط حتى احسن. رمضان كريم عليك حبيبي. الله يجويك. شرخ امورك؟ شلونك؟ الحمد لله، نعم خير. زين. الله يسلمك. شوفك تفكر. لا ما افكر، لا. ها؟ ما افكر. والله. ابو من؟ ابو فاضل. ابو فاضل؟ هذه كاميرتك. بال90. والله أدري. الحزوره قولها لو حافظها. لا حافظ. القاع تنقلب وانا ما انقلب. يا ناس يا عالم، ترى انا بعد ما اقدر يعني ما احكي لا هواي. تعبت حقي. انا بعد احكي بس الحزوره تزيد. رحم الله والديك. او الجائزه تزيد. صحيح. ناس حفظت الحزوره حفظت بال90. يلا القاع جوابك؟ تنقلب مو شو اسمه. اي وجوابك اذا حزرتها 1,750,000. القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو انا؟ تاير. تاير. فاضل شلون جت على بالك؟ هي جت على بالي هاي. بروح ابوك شلون جت على والله بالك؟ جت على بالي. كتبتها بجوجل؟ لا والله. احد قال لك؟ وحق محمد ما يقدر. ثبت؟ ابد ثبت والله. تراجع؟ ما تراجع. 500,000 وتراجع. والله ما تراجع. 500,000 وتراجع. ما تراجع والله. 700,000 وتراجع. ما تراجع والله. شلون عرفت ابو فاضل؟ هي مبينه ذيك الشيء. مبينه. لعبت على 1,750,000. إيه. وما تراجعت. ما تراجع. 750 وما تراجع. ما تراجع. ابو فاضل جوابك؟ هاي بكيفك شو يطلع العمر. شو تقول جوابك شنو؟ تاير والله. تاير. جوابك غلط. يلا هذا هاي عاد. ابو فاضل ناخذ ال 500 وروح. يلا مشكور يلا. ناخذ ال 700. الله كريم. حجي يجويك. علينا وعليكم جميعا ان شاء شلونك؟ الله. ابو من حج؟ ابو طه. ابو طه هاي كاميرتك. ايه. شو تقول لي؟ بال90. شلون بتسمي؟ لا بال90. عمي. ايش تشتغل حج انت؟ حجي ايش تشتغل؟ موظف مدني. موظف مدني. حزوره حافظها لو اقول لك اياها؟ لا حافظها حجي. شو تقول الحزوره؟ حجي يقول هو ينقلب وانا ما انقلب. قاعد تنقلب وانا ما انقلب. انقلب. اي حجي. اسمع حجي. اي حجي. اي حجي. هو خيالي ينقلب وانا ما انقلب. الله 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 حجي. حجي. شو عرفت؟ انا عم انت نيص. لا شو عرفت؟ ما ادري والله جت على بالي. شو تقول انت؟ ابو من انت؟ ابو طه. شو فكرت بالخيال؟ ما ادري والله، هو هسه اذا ينقلب قدامي انا ما انقلب. تقول حجي. حجي. شو فكرت؟ هو اذا ينقلب انا ما انقلب يا بعد روحي. يا بعد روحي. حجي. لا حجي. عم انت جوابك غلط مو؟ قل له. شو تقولون جوابه صح لا غلط؟ باردين صح لا غلط؟ صح. جوابك صح. حجي. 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 جوابك غلط حجي. يا حجي. رمضان كريم عليك، نشوفك على خير. يا الله السلام عليكم. الله يجويك. الله يسلمك الغالي. رمضان كريم. رمضان كريم علينا وعليكم مع السومريه. الله عليك يوفقك. الله يا طيب. اسمك؟ علاء ابو محمد. علاء؟ ابو محمد ابو حبيبي. محمد شو تشتغل؟ والله هنا على باب الله. شو تبيع؟ هاي بسيطه. هاي؟ سكينه بيش؟ بلاش لك. لا بعد اعرف بيش انا شو اسوي؟ بلف بلف. بلف زين الشغل زين؟ والله السوق تعبان هاي من بدايه رمضان لحد الان. تعبان السوق. والله تعبان الوضعيه. ابو محمد. عيني الغالي. بك تفوز ويانا انت اليوم. والله انتم كلكم خير وبركه. جائزه مو مشاركه. وصلت، جائزه وصلت الى 1,750,000. مو مشاركه. هذه كاميرتك شو تقول لها؟ بال90. متابع البرنامج. متابع ترى. والحزوره حافظها؟ حافظها مال شلون ما نسيتها تقلب اني قاعد تنقلب؟ انا اعتقد قاعد تنقلب بالي ما انقلب. اعتقد الكرك. ها؟ كرك. اعتقادي يعني هذا. اعتقادك. تثبت ابو محمد؟ والله ثبت، ليش ما ثبت؟ ابو محمد هواي قالوا الكرك غلط. انا ما متابع صراحة. جاوب غير جاوب عم، غير جاوب، يلا ما يخالف، ما حيدري، ما حيشوف. ما حد يشوف. يلا. اخر جواب لك. اخر جواب. اخر جواب لك، حطها بال90 واربح المليون و750. الخيال. ها؟ خيال. رمضان كريم عليك يا عجبني، محمد، بعد شو يعطيك. اسوي لك؟ الله يساعدك. حبيبي. رمضان كريم عليك. اجمعين علينا وعليك. شلون اخبارك؟ الله يخليك اخوي. أبو من؟ ابو يوسف. من وين ابو يوسف؟ من نايا، من الكفاح. من الكفاح؟ اي. تشتغل بالغزل هنا؟ اي. قد صار لك؟ صار لي 30 سنة. 30؟ 30 سنة. روح ابوك. والله العظيم. شلون صبرت 30 سنة؟ نعمه هاي، شو تسوي؟ ما فكرت كان تشتغل غير والدي. شغله؟ بس تعال اللي جاي. اي. ما فكرت بغير شغله من هنا؟ والله كل ما اريد احاول القي لي غير شغله ما اقدر، مو بيدي. سبحان الله. والله العظيم، واتمنى اترك هاي الشغلة. شو تبيع؟ شو تشتغل؟ والله بالحيوانات، هاي الحيوانات شو تريد عندي؟ يعني الطيور؟ كل انواع الحيوانات. دجاج، كل انواع. كل انواع الحيوانات، غزال، هنا طاووس، ستة؟ اي شو تريد؟ فول مفول مو؟ الحمد لله. عندك محمية جوا بالبيت؟ لا، مزرعة عندي. وين مزرعتك؟ جسر دياله. جسر دياله. زين، سوق الغزل عن قبل اختلف، ومنو الاحلى قبل لو هسه؟ قبل كان سوق الغزل جوا. زين. هلا عمي، شلونك؟ سلمك عمو، هلا بك حبيبي، هلا بك عمو حبيبي، استريح. سوق الغزل كان جوا. زين، اتطور صار برا سوق الغزل. يعني منو احسن هسه لو قبل؟ والله الحمد لله، قبل كان ناس على نيتها. زين، انت ويانا ببرنامج اسمه بال90. حلو. بحزوره. حلو. اذا حليته تربح ويانا مليون و750. لا اريد المليون و750 ولا هذا. لا، شو تريد؟ ما اريد، الحمد لله. ثقيل. فضل الله. تاجر. الحمد لله، فضل الله. فلوس نعم، وايد عندك. خير من هسه الله. خذ نطي الفقير. يلا شوفه. الحزوره تقول ايه. القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ القاع تنقلب واني ما انقلب، منو اني؟ حلو. يلا حطها بال90 واربح المليون و750 ونروح انا نعطي الفقير هنا اذا انت تاجر. حلو، صار السماء. غلط. رمضان كريم عليك، شكرا جزيلا. الله يساعدك. اهلا وسهلا. رمضان كريم. رمضان كريم. شلونك؟ شلونك؟ شو اسمك؟ كراء. من وين كراء؟ من مدينة الصدر. تشتغل؟ بسطينة مال ملابس. بسطينة ملابس؟ إيه. لا شوف ندور طيور؟ لا، مغاسل جيت. صدق؟ يلا هاي حكاية مرتك، شو تقول لها؟ بال90. بال90. حزوره حافظ لو اعيد لك اياها؟ ايوه، البارحة سمعتها، بس هي قاع تنقلب وانا ما انقلب، من اني؟ وصلت الجائزة الى مليون و750. ايه. وراح احط لك 50 فوقها. مليون و800. عمي مليون و800 نظيفات. هو حيوان رقه. ما اعرف هي حاجة. إيه. حطها بال90 واربح المليون و800. رقه. ها؟ رقه، هي رقه ما تنقلب من تنقلب على ظهرها. شلون على بالك؟ شفتها هنا؟ شفتها؟ لا الله سهل. الله عليك. والله. لا شلون عرفت؟ هي مبينة. اكيد؟ اكيد 90%، الرقة ما تنقلب. جوابك؟ غلط. غلط. رمضان كريم، الله يساعدك. شلونك؟ بارك والله. تعال اللي جاي، تعال اللي جاي، دق اعلانات هنا. شو اسمك؟ عادل. انا بالي الصقر اللي ينقرني هسه. عادل من وين؟ من الحسين المعارف. ايش تشتغل عادل؟ تك تك، سايق تك تك. سايق تك تك، متزوج؟ لا. ما متزوج. شلونك ويا الاهل، زين؟ ولا زين، نعمة. مشيهم؟ لا، نعمة الحمد لله. مشيهم. يا حبيبي. شو اسمك قلت لي؟ عادل مو؟ عادل، اي نعم. هاي كاميرتك. نعم. شو تقول لها؟ 90. 90. الحزوره حافظها لو اعيدها؟ لا، عيدها. عيده. نعم. قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ وصلت الجائزة الى مليون و800 الف دينار عراقي. هي غير حاجة؟ تعبت، ربحوا والله ربحوا. ها؟ حاجة هي غير؟ اي حاجه، عافية عافية. يا ناس يا عالم اللي جاي يتابعني ويشوفني، هي عبارة عن حاجة، لا امر الهي ولا غير شيء، حاجة. حطها بال90 واربح المليون و800. ذهب. ها؟ ذهب. شلون ذهب؟ طب هي حاجة لو شلون الذهب؟ ذهب شنو؟ ثبت؟ نعم. جوابك غلط. رمضان كريم عليك. الله يساعدك. حبيبي، الله يسلمك. رمضان كريم عليك. علينا وعليكم ان شاء الله. شو اسمك؟ احمد. شو تشتغل احمد؟ أحمد، عندي محل. من وين انت؟ كركوك. الله الله. حبيبي. كركوك. حبيبي. وين كركوك؟ كركوك، جاي من كركوك، دوز، قضاء دوز، إيه. قبل كركوك. اندلع حاجي. اتابعك. تابعني وشايفه بالدوز. مصور بكركوك مصور. حبيبي، الله يسعدك. انتم اهل الدوز طيبين. رحم الله والديك، انتم الاطيب. والله. وانتم اهل الكرم والطيب. انا شخصيا رحت الدوز. حبيبي بخدمتك. ناس مضياف وهالكرم وطيبين واخلاق. خدمتكم. ربي يحميكم. الله شو يسلمك. اسمك قلت لي؟ احمد. حمودي، هاي كاميرتك. عيوني. شو تقول لها؟ بال90. شلون والله البرنامج؟ بس بال90. شلون البرنامج بكركوك والله هناك؟ كلش حلو. كلها تسولف اي والله فيها. نتابعك، وجهك الطيب يعني يخليني نتابعك. حمود الطيب. حبيبي الله أنت لطيف. يسلمك. انت عزوره حافظه لو عيدها؟ والله حافظه بس عيده. انت كردي لو عربي؟ تركماني. تركماني. حبيبي. ماكو فرق ان شاء الله. الله يسلمك. الحزوره تقول القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ حطها بال90 واربح 1,800,000. هو قلت لي حاجة. حاجة مو عافية. حاجة. حطها بال90 واربح 1,800,000. طوبة. الطوبه ما ينقلب. شلون ما ينقلب الطوبه؟ ما ينقلب. طوبة ما ينقلب. ثبت؟ ثبت. جواب نهائي؟ نهائي. ما تتراجع؟ ما تراجع. ابد؟ ابد. غلط. جوابك غلط. حبيبي توصل بالسلامة. تسلم. ليش ما حبيبي. تبقى اليوم؟ ممنون الله والله عليك. بس حبيت شوفتك والله. راح ترجع لو تبات؟ ان شاء الله ارجع ياسر. تبقى هنا اليوم؟ ممنون الله والله. عليك. رحم الله والديك. يلا توصل حبيبي، بالسلامة أشكرك حمود. الله أخوي. يعافيك. حبيبي. الله يجويك. شلونك؟ شلون صادق؟ اخبارك؟ شلونك بعد؟ شو اسمك؟ تاخذ مشانك هنا؟ عباس. عباس من وين؟ انا من نام الكفاح. هلا عمو شلونك؟ شلون اخبارك؟ الله يسلمك، من وين من الكفاح؟ الصدرية. من صدريه؟ ايش تشتغل؟ سايق كوستر. سايق كوستر؟ سايق كوستر. شلون شغل الكوستر هذا؟ والله زين هسه، زين نص ونص. والله زين. شو تطلع يوميا؟ الحمد لله القاسم الله. 50. زين. 75. شو اسمك قلت لي شو اسمك؟ عباس. عباس، هاي كاميرتك. شو تقول لها؟ بال90. حزوره حافظه لو عيدها؟ حافظه. ان شاء الله رايح لها. شنو الحزوره شو تقول؟ والافطر هو. هي الحزوره شو تقول؟ قاعد تنقلب؟ تنقلب وانا ما انقلب. وأنا ما الافطر. أنقلب. جواب شنو؟ الافطر. لان الافطر يقول هو منبوت. القاع هو يقلبه، هو يظل منبوت. بعد جواب. هو يظل منبوت. هذا الجواب ايش قد صار لي؟ حزوره قد كم يوم على صار؟ 4 ايام لو 5؟ 5 ايام فرينا بيها اكثر من منطقة، اول مرة اسمع هيك جواب. صحيح تمام وبال90. اسمك شنو قلت لي؟ عباس. عباس الافطر. الافطر وما ارجع عن كلمة بعد، الافطر غيره ماكو بعد، لان الافطر نابت، هو نابت، الاقلاب والتراب هو ينقلب، بس الافطر هو واقف جدع ماله واقف. ما تتراجع ابد. 500,000 هذا وتراجع. لا ابد. ما تتراجع ابد. جواب نهائي؟ نهائي من الاخير بال90. هذا الجواب مشاهدينا اول مرة اسمع اللي هو الافطر. بس هو شلون الافطر يعني؟ الافطر استاذ. زين الافطر مثل ما ينقلب؟ لا الا تشلعه. عباس جوابك؟ بال90. بال90 صدق. بال90 صدق. تليفوني. جوابك غلط. اغلب 500 والسعودية. والله عليك. شلونك؟ هلا. شنو هي ما شنو هي؟ كل شيء ما. ها؟ كل شيء ما. وين ما وين؟ بهالدنيا. شو ماكو؟ بهالدنيا. شو اسمك انت؟ محمد. شو تشتغل ابو جاسم؟ بس وين اللي غاد اللي غاد؟ هذا العقرب اللي ورا. انا؟ ايه. اشتغل ابيع مي. بيع مي؟ ايه. يا رب تحطها بال90، يا رب تفوز بيها اليوم. وين انت ساكن من وين؟ هنا بالدسيم. بالدسيم؟ ايوه. يوميا تروح وترجع؟ ايوه. يلا حافظ البرنامج ولا ما حافظ؟ ها كاميرتك شو تقول لها؟ بال90. الحزوره شنو؟ ما يجي. حزوره قاعد تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ يلا فكر بيها واربح 1,800,000. يلا. قاعد تنقلب وانا ما انقلب؟ اي منو اني؟ عادي. عوفه وحده. ها؟ قاعد تنقلب وانا ما قاعد انقلب. تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ مسمار. انا. ها؟ انا. شلون؟ انا. شو عرفت؟ انا قلت. بالحلقة كل شيء ماكو. انا اعرف. لا انا اعرف. عم انا اريدك تبدلها. يلا. يلا. شنو هو؟ عوف. يلا بدل. قاعد تنقلب وانا وانا ما انقلب، منو اني؟ بسمار. اللون نهر البسمار. اعطيني بوسه. انا. رمضان كريم. غلط. الله يسعدك عمي. الله يبارك فيك. شلونك عمي؟ الله يبارك فيك. زين الحمد لله. رمضان كريم عليك. الله يرضى عليك. الله. ابو من؟ ابو مصطفى. من وين ابو مصطفى؟ من العظميه. من العظميه. شو تشتغل عمي؟ نعم. شو تشتغل؟ انا متقاعد. متقاعد. شنو تسوق هنا تفتر تتجول؟ اي والله نتسوق. للبيت؟ ولقينا هالوجه طيب. اي والله. الله يوفقك انت لطيف. لا. هاي كاميرتك شو تقول لها؟ والله اول مرة كان بال90. الحزرك حزور عم. الحليت الحزوره وخليتها بال90 تربح لنا 1,800,000. والما حليته شفنا هذا وجهك الطيب. الله يرضى عنك. وضحكنا وشاقينا وفي مال في مال. ايوه. الحزوره تقول القاع تنقلب وانا ما انقلب، من اني؟ حطها بال90 واربح 1,800,000. تنقلب واني ما انقلب. منو اني؟ قاعد تنقلب واني ما انقلب. ها عمي قول يلا يلا. يعني هي شنو جماد؟ حاجة هي حاجة قاعد تنقلب وانا ما انقلب. حاجة؟ ايه. المراية؟ شلون؟ المراية. المراية تنقلب. تنقلب شلون ما تنقلب؟ رمضان كريم عليك. الله يرضى عنك. على خير. الله يبارك فيك. الله يسلمك عمي. هلا عمي. رمضان كريم. الجميع. شلون اخبارك؟ الحمد لله. انا ابو احمد. من وين ابو احمد؟ من بغداد. شو تشتغل؟ انا عندي محل هنا بسوق الغزل. هاي الطور لك هاي؟ ايه. بيش ذن الزوج؟ يا زوج منين؟ هذا اللي وراك هاي. كل شيء بسعره. هذا اللي بيش. هذا زوج ب8. كم سنة صار لك عم سوق الغزل؟ 45 سنة. 45 سنة؟ ايه. قول ما شاء الله. ما شاء الله. ايه قول ما شاء الله. والله مو بالي ابو احمد. لا. طقطق لك حرمل؟ لا ما شاء الله ازيد من الحرمل. مو صحيح؟ تمام. ابو احمد شلون سوق الغزل عن قبل اختلف؟ والله هو سوق الغزل اختلف طبعا بالمواد اللي كانت تجي قبل، كان مو هالسوق اصغر، هسه ما شاء الله السوق كبر واستيراد مفتوح يعني هسه احسن ومحلات ايه احسن طبعا. ابو احمد تقدر تطلع من سوق الغزل تشتغل غير شغله ولا ما تقدر؟ لا اقدر اني، مو ما اقدر، بس احنا نقول شغله صار زمان والعالم تعرفنا. إيه شو ما اعرف، لا شو ما اعرف، كل حيوانات تعرف فيه. خبير خبير ما شاء الله. ابو احمد هاي كاميرتك. ايه شو تقول لها؟ شو نقول؟ بال90. يابا بال90. ايه ابو احمد عليك. حزوره تحلها تربح 1,800,000. يا الله. شلونك بحل الحزازير؟ والله علمنا نص ونص. شعر؟ لا لا والله لا لا ما شعر ما شعر. ابو احمد الحزوره جائزة مالتها 1,800,000. ايه. حزوره تقول القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ حطها بال90 واربح ايانا 1,800,000. القبر؟ قبر؟ لا هي حاجة. ابو احمد. عيني. وقتك راح ينتهي. السماء؟ لا حاجة حاجة. شكرا جزيلا لك عم ابو احمد. اخوي حبيبي فرصة سعيدة على الجميع، رحم الله والديك ويخليك لنا. الله يخليك. هاي الابتسامة الحلوة انت الاحلى والصحة والسلامة. اخوي الورد حبيبي. هذا المشاهدين انتهت. لا ما اعرف. انا اعرف. شنو؟ شنو يا حزورتك؟ قاعد تنقلب وانا ما انقلب، من اني؟ اي هذا الكرك. العب الفلاح. هاي كاميرتك قول لها بال90. اي كرك. قول لها بال90. بال90 كرك. جوابك غلط. لا لا صحيح. القلب الكرك يقلب القاع وما ينقلب. اي بس بتلزم الكرك تقلبه ينقلب. ايوه اللي مشاهدينا ما حد عطى بال90 والحزوره وصلت الى 1,800,000. القاع تنقلب وانا ما انقلب، منو اني؟ ترينا بسوق الشورجه، التقينا بناس من بغداد ومن خارج بغداد، ساقينا وضحكنا، لكن ما حد حطها بال90. انتظرونا باكر بحلقة جديدة لبرنامج بال90 ونشوف من سعيد الحظ اللي راح يفوز بيها وش قد الجائزة راح تكون. اشوفكم على خير في امان الله.